كابتن تبزي كنا يرك أبي هاجر تنبر أبي هاجر أفريقيا لو قطعت تهود تيجي ما أكل ما عمل أنا تجني كم سرعة مشر أوكي أبي هاجر مالتي أبي أعطيك أبي هاجر كنا لو قطعت تيجي كنا لو هود تيجي ما كنا لو خورة تيجي يا مان حقاودي خالك أنا كرواني هود تيجي أكل ما عمل حقاودي خاودي دي معري ونرجع وهاي فلت عندي قطعت تحوق وهود تيجي كبرتي يا مان يا حقاودي خابلك قال له غزير تراودي خا مالتي أو خلها يا ودي حوق بيسبك قال له حوق هود تيجي كبرتي تعطي واسمع أربعة النتبي كده يرجع بتزلق عندي أصي شو صار هي ربعتي تأكل معنا أبز علم حقاو مخان شجري مخنيات وزحت سلاتي خاتجبر مسكر كان هلكم تاتا ما عنده مستاتا ما عنده لايف مسناتو سلمي تابع له النبرة قطامي حقاوي سلازخونه AKA إرتراو مالتي أي فلتني نيره بزخونه في لايف سيشن بزسمعكو حقاو مالتي إرتراو مخان فريته سلازي حقاو تدعهم كابزحت سلات خجات مخا ملومد نجري تاتا ما عنده مستاتا ما عنده لايف أبز على له النبرة قطامي تزارو نبرو قانقوا تجرينيا ولا قات خونه تتوناليتنا دمالت أنجن فليز بلي بزخونه AKA تجرينيا زوبا شو عته مالتي ناي أباشو الحدش عدي عدا قاعد بكبابيون زرب عين تجرينيا مالتي ناي حمامي يزارو حجد مع ريميكس جيرو مزلو بعلتات أزارو زلو تجرينيا مالتي بزخونه تجرينيا فليز بلغن مسحق تصرف ولا تورتا خوين يسمعك سحق كرتمي خاتبل بزخونه تطعم عنده مستطعم عنده زعل له قطامي لايف اتيهم رايهم بسحق كرتم كتب لهم مخنياتو مني حاتيتو مني زملس دلو مني مليسو حتو زحت زلو كرداك كلني مخنياتو ازراربهم دمصهم تريتهم كلتيهم حاده مخانمي